فما قولكم، الافتراء يقول فما قولكم في حديث أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قال لا إله إلا الله فقد عصى مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. ألا يدل هذا على أنه ليس أمام الناس اختيار إلا الإسلام أو القتل؟ فنقول في رد ذلك: أولا هناك فرق بين القتال والقتل كما وضح ذلك ابن حجر في كتابه فتح الباري في شرح صحيح البخاري، وهذا الحديث يعني في الصحيحين فهو في صحيح البخاري. فوضح أن هناك من أخطأ في فهم الحديث لأنه ذهل للفرق بين المقاتلة على الشيء والقتل عليه، فإن المقاتلة مفاعلة تقتضي الحصول من الجانبين. يعني المقاتلة لازم يكون في واحد بيقتلك، مش انت. فرق بين القتل والمقاتلة: القتل انت ممكن تقتل واحد وهو نايم، ممكن تقتله من بعيد وهو مش شايفك، لكن المقاتلة لازم يكون في قتال من الطرفين، في صراع من الطرفين، مفاعلة، هو يقاتلك وأنت تقاتله. فلا يلزم من إباحة المقاتلة على الصلاة مثلا إباحة قتل الممتنع من فعلها. وإذا لم يقاتل فليس النزاع في أن قوما مثلا تركوا الصلاة ونصبوا القتال أنه يجب قتالهم، وإنما النظر فيما لو كان بيدي مثال على الصلاة مثلا، فبيقول إنه لو واحد ترك الصلاة، في حديث بيقول من قال لا إله إلا الله وأقام الصلاة وأتى الزكاة، فبيقول لو واحد لم يقم الصلاة فبيقول هذا يقاتل لكنه لا يقتل. فبيقول فليس النزاع في قوم لو تركوا الصلاة ونصبوا القتال أنه يجب قتالهم، وإنما النظر فيما إذا تركها إنسان من غير نصب قتال هل يقتل أو لا، والفرق بين المقاتلة على الشيء والقتل عليه ظاهر. هذا في فتح الباري 12/203. معنى كلامه إيه؟ فتح إيه يعني؟ ابن حجر بيقول إيه في الكلام ده عشان بس يبقى المسألة واضحة. بيقول ابن حجر إن هناك فرق بين المقاتلة والقتل، فمش اللي يعمل حاجة ونقول نقاتله عليها إنه بالضرورة إن احنا هنقتله، إنما سنقاتله معنى ذلك أنه سيقاتل، أنه سيمتنع وهتكون في فئة وإن الفئة دي هتقاتل. فهذا فرق بين القتل والمقاتلة. فالحديث لا يدعو إلى القتل، وإنما الحديث يقول أقاتل ولم يقل أقتل. دي النقطة الأولى. النقطة الثانية أنه قال يعني أن كلمة الناس هنا أمرت أن أقاتل الناس، فالناس هنا ليس المقصود بهم جميع الخلق، بل كما قال الخطابي معلوم أن المراد بهذا أهل الأوثان دون أهل الكتاب، أهل الأوثان دون أهل الكتاب. وهذا الكلام منقول في شرح النووي لصحيح مسلم في الجزء الأول صفحة 206. فإذا أمرت أن أقاتل الناس ليس المقصود بهم كل الناس كل الخلق، وإنما قصد بهم أهل الأوثان. فهيجي واحد يقول لك يعني معقولة يقول أمرت أن أقاتل الناس والناس دول المقصود بهم ناس بس معينين؟ إزاي الكلام ده؟ نقول نعم المقصود ليس كل الناس وإنما أهل الأوثان، وهذا ليس مستغربا في اللغة، بل قد جاء مثله في القرآن الكريم في مثل قوله تعالى الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. الذين قالوا لهم مين؟ الناس. طب هم كل الناس اللي على وجه الأرض قالوا لهم ولا مجموعة من الناس؟ مجموعة من الناس. قالوا لهم إيه؟ إن الناس قد جمعوا لكم. طب الناس التانيين دول غير الناس الأولانيين. فدائما ليست كلمة الناس تدل على كل الخلق، تدل على كل الخلق. طبعا لا يخفاكم أن الألف واللام أيضا في اللغة لها معاني، في ألف واللام تفيد الاستغراق، وألف ولام تفيد العهد الذكري أو الذهني، وفي ألف ولام تفيد الجنس. فهنا أيضا الألف واللام في كلمة الناس قد تفيد هنا العهد الذكري، أي الناس الموصوفين لكم الذين هم مين؟ الذين هم أهل الأوثان وعبدة الأوثان. فإذا ليس داخلا في هؤلاء يعني في هذا الحديث لا يدخل فيهم أهل الكتاب كما ذكر الخطابي ونقل يعني اتفاق العلماء على ذلك. الأمر الثالث أنه كلمة حتى هنا أمرت أن أقاتل الناس حتى، فحتى هنا يعني معناها انتهاء الغاية، وليست حتى بمعنى كي. يعني هنا ليس المقصود أمرت أن أقاتل الناس كي يشهدوا لأنه لا إله إلا الله، بل المقصود بها أن أنا سأبقى أقاتل حتى هذه الغاية.
كما تقول مثلا سأعمل حتى تغرب الشمس، مش معناها ان انا هشتغل لحد ما الشمس، يعني مش هشتغل عشان الشمس تغرب، أي سأعمل كي تغرب الشمس، وإنما سأستمر في العمل حتى تغرب الشمس. فأنت لا تقصد سأعمل كي تغرب الشمس، وإنما ينتهي عملك عند غروب الشمس. ومن شاء أن يراجع في معنى كلمة حتى يراجع المعجم الوسيط الجزء الأول صفحة 175. فمعنى الحديث أن القتال مستمر بين المسلمين وبين عبدة الأوثان وأمثالهم طالما لم يدخلوا إلى التوحيد. هذا هو معنى الحديث، هذا هو معنى الحديث بوضوح، فليس فيه ما يستدل به على ما ذهب إليه المنصر. فيستدرك عليك المنصر فيقول لكن الحديث يقول فمن قال لا إله إلا الله فقد عصم مني ماله دمه إلا بحقه وحسابه على الله. ومعنى ذلك أن الذي لم يقل لا إله إلا الله فليس معصوم الدم أي يجب قتله. ونقول إن هذا الاستدلال، نقول في الرد على هذا الافتراء وهو الافتراء 41، نقول هذا الاستدلال غير صحيح. فما جاء في الحديث أن من يظهر الإسلام بقوله لا إله إلا الله فإن هذا يقبل منه ويكون دمه ودينه معصوما حتى إن كان غير ذلك في الباطن، يعني كان منافق يظهر الإسلام ويبطل الكفر، فإذا أظهر الإسلام فهو يقبل منه الإسلام ويرتضى منه الإسلام في الظاهر ويعصم بذلك ماله ودمه. ولذلك جاء في نهاية الحديث وحسابه على الله. حسابه على الله بقى إن كان صادق فربنا سيجزيه بصدقه، وإن كان منافقا فالله عز وجل سوف يجزيه على كذبه. لكن الحديث لم يفصل في حكم من لم يشهد بالشهادتين، فهؤلاء منهم من يعصم دمه كالمعاهد، ومنهم من يباح دمه كالمقاتل المحارب للمسلمين. والدليل على ذلك أن قول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن عبد الله بن عمرو بن العاص، والحديث في البخاري، قال من قتل نفسا معاهدا لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها ليوجد من مسيرة 40 عاما. طيب هو المعاهد ده يا إخوة بيشهد أن لا إله إلا الله؟ هل المعاهد يشهد أن لا إله إلا الله؟ لا، ما بيشهدش أن لا إله إلا الله. طب دمه معصوم ولا مش معصوم؟ معصوم، بدليل أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إن اللي يقتله لم يرح رائحة الجنة، يعني عمل كبيرة عظيمة جدا، وإن ريحها لا يوجد من مسيرة 40 عاما. طبعا أصدقائنا النصارى عمرهم ما يذكروا الحديث ده أبدا، عمرهم ما يجوا ناحية هذا الحديث أبدا. فهذا الحديث من شاء يراجعه، هو في صحيح البخاري برقم 6403. فهذا المعاهد معصوم الدم رغم أنه لم يشهد أن لا إله إلا الله. فإذا إن الحديث يتحدث من بدايته كمان عن مقاتلة، يعني هنا بيقول أمرت أن أقاتل. فطبعا في قتال، يعني في قتال من الطرفين، فطبعا الأناس المقاتلين هؤلاء محاربين، والمحاربين لا تعصم دماؤهم. فهذا ما يعني جاء في الحديث. أما من لم يقاتل ولم يحارب فهل حكمه جاء في الحديث؟ لم يأتي حكمه في الحديث. وما تقولون في قوله تعالى قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. أليس هذا أمر قتال هؤلاء الناس وأمر بقتال أهل الكتاب من اليهود والنصارى، وأنتم تقولون لا إكراه في الدين، وتقولون أن أهل الكتاب ليسوا مخاطبين بهذه الآيات وبهذا الإجبار. فهذه الآيات تحدد أن هؤلاء الذين أوتوا الكتاب ليس هذا إكراه لهم على الدخول في الدين. الإجابة على ذلك أننا نقول كما قلنا في حديث أمرت أن أقاتل الناس، أن الآية تقول قاتلوا ولم تقل اقتلوا، فقد فرقنا ووضحنا الفرق بين قاتلوا واقتلوا. هذا أولا. ثانيا إن الإسلام يأمرنا بتبليغ الدعوة لغير المسلمين وإقامة الحجة عليهم، وأن يعرض لهم الإسلام في صورته الحقيقية بعيدا عن التزييف والتحريف، وبعدها يكون لهم الخيار إما أن يسلموا ويدخلوا في دين الله بالحق باختيارهم أو يدفعوا الجزية إن كانوا من أهلها، وعندها يقرون على دينهم ولا يقاتلون، وبشرط ألا يحاربوا الدعوة ولا يمنعوا وصولها للناس في صورة صحيحة مع توفير أجواء حرة آمنة ليؤمن من آمن عن بينة وبصيرة. فإن لم يقبلوا ذلك فالحرب اختيارهم هم قبل أن تكون اختيارنا نحن، هم الذين اختاروا الحرب
قد كان أحب إلينا أن يسلموا، ولكنهم ألجؤون للقتال بإصرارهم على التمسك بالباطل ثم محاربة الحق والتكبر في الأرض. فليس في الآية قتل بل قتال، وليس في الآية إجبار على الإسلام، بل هو تخيير بين خصال ثلاث: إما الإسلام، فإن قبلوا الإسلام فهم إخواننا وليس هناك بيننا وبينهم إلا الأخوة والمحبة، فإن لم يقبلوا بالإسلام خلاص خليكوا زي ما انتوا، اعبدوا كما تحبون وابقوا في كنائسكم، ولكن عليكم أن تخضعوا لحكم الدولة وأن تدفعوا الجزية، ووقتها عليكم أن يعني تكونوا كما أنتم وتعطوا الفرصة للمسلمين أن ينشروا ما معهم من الحق. فإن رفضوا ذلك وأصروا على أن يبقوا على دينهم وعلى أن يحاربوا الحق ويمنعوا وصول الحق للناس، طب احنا نعمل ايه بقى؟ انتوا اللي اخترتوا هذا الاختيار، الاختيار كان اختياركم أنتم، فأنتم الذين اخترتم القتال.